ما يبقاش خالد صالح لو في كل فيلم ما سابش بصمته، لازم يسيب جملة في كل فيلم على لسانه تفضل فاكرها له طول حياتك. العالم ده كله بتاعي. اللي ملوش خير في حاتم ملوش خير في مصر. ملوش خير في مين؟ في مصر. لا اهرب اهرب يا ياسين اهرب، ربنا معاك. 57 ميدان الشهيد اوتومان. خدت كام يا منتصر؟ ما تعرفناش. انا بابا يلا. لا، ومن اول مشهد ليه في السينما هيعلم معاك، مش محتاج حتى يبقى ادواره كبيره ويبقى الممثل المخضرم وكده، ده هو مشهد واحد في فيلم كفيل انه يخليك تسال وليه القاعه ريحتها حلوه النهارده؟ يا سعادة الريس، دي ريحة الموجودين في القاعة. بسم الله الرحمن الرحيم. وقبل ما اقول لك هو ليه بالنسبه لي خالد مش صالح خالص، خليني الاول اقول لك ان ظاهره خالد صالح دي ظهرت لنا على شاشه السينما متاخر. اي نعم، ساب لنا ارث سينمائي ودرامي ضخم، لكنه ضخم كقوه اداء، مش مكتبه ضخمه كان يقدر يعملها العبقري اللي قدامنا ده. خالد صالح ما بدأش من شبابه بيعافر عشان يبقى نجم، ما حطش الموضوع في دماغه من البدايه، وده كان سبب من اسباب تاخيره، على عكس بقيه جيله اللي كانوا بيمثلوا معاه في مسرح الجامعه واللي سبقوه كتير في البدايه، زي خالد الصاوي، محمد هنيدي، محمد سعد، احمد عبد الله، كتير في الحقيقه. لكن هو اشتغل شويه في المحاماه وبعدين اشتغل في تجاره الحلويات لمده 6 سنين. لا، ده احنا ابتدينا بدايه يعني تضحك. ابتدينا بكيلو دقيق وكيلو سكر. ورغم نجاحه الكبير في شغل التجاره، لكن كان طول الوقت حاسس انه مش هو ده طعم النجاح اللي هو عايزه، كان دايما حاسس انه مش في مكانه ومكانته، ودايما بيراوده حلم انه ممثل. حلم التمثيل ما فرقهوش ابدا، ونجاح زمايله الصاوي وهنيدي وسعد وغيرهم حمسه انه يرجع تاني يشتغل على نفسه ويجهز. ورغم انه كان وقتها متجوز وعنده اطفال ومسؤوليات، لكنه قرر انه يغامر ويجري ورا حلمه ويسيب بقى تجاره الحلويات ويروح على مسرح الهناجر علشان يقدم للناس حلويات لكن من نوع تاني خالص. انا متهيألي ان هو ده الايقاع المناسب لطلوع السلم. اسرع من كده ممكن الواحد ينهج، ممكن يتخبط ويرجع تاني الاول بسطه. واول فيلم ياخد فيه دور كبير شويه هو فيلم خلي الدماغ صاحي مع مصطفى شعبان وسامي العدل. وعايز اقول لك ان الفيلم ده من الافلام المظلومه جدا برضه بسبب ندره عرض الفيلم على القنوات. ده في ناس كتير ما شافتش الفيلم اصلا، اللي بيحكي عن شباب عايشين في منطقه عشوائيه بيلجأوا للمخدرات عشان يهربوا من مشاكلهم لحد ما بيطلع لهم عفريت يحقق لهم اللي هم عايزينه. نفسي اعمل حلقه عن الفيلم ده، لكن انا عايز اتكلم عن علامات خالد صالح، الادوار اللي فعلا كتب بيها التاريخ وبقت علامات في تاريخ السينما المصريه. ولما جيت اختار الادوار المهمه لقيت ان كلها تقريبا هو فيها الشخص الفاسد. نادرا لو لقيت فيلم يكون بيعمل فيه دور شخص عادي. وعد معاه احمد السقا في بدايه انتشاره وقبل ثالث بطولاته المطلقه كان بيحضر فيلم اسمه تيتو، وفي لقاء قبل عرض الفيلم قرر انه يوعد الجمهور. ونجم تاني بالمناسبه انتظروه يا جماعه، هو مثل وعمل اعمال في السينما كتير، بس يمكن ما ساعدوش الحظ انه يتعرف او يتعرف بالاسم يعني. الراجل ده يعني انا اقل من اني اتوقع له، بس انا بقول ان الراجل ده ممثل في منتهى القوه. ويحسب للسقا ان هو اللي رشح خالد صالح للدور. بس احمد هو اللي كان شافني في الحقيقه الاول، وفعلا هو اللي رشحني لطارق، فطارق اتفرج على حاجه ووافق يعني. اول ادوار الشر والفساد رفعت السكري، الضابط الفاسد اللي بيستغل المعلومات اللي بتجيله كضابط شرطه عن تجار المخدرات والسلاح وبيعمل عمليات لحسابه. احنا بناخد فلوس الحراميه نستثمرها نعمل بيها مشاريع تنفع البلد وبنقبض عليهم. عن طريق مين بقى؟ عن طريق مجموعه من الخارجين على القانون طبعا، واللي من ضمنهم تيتو. وقصته بقى مع تيتو اللي بيضغط عليه يكمل شغل معاه، تيتو اللي عايز ينضف ويبطل شغل شمال ويحب ويتحب ويعيش وسط ناس نظيفه. ولما تيتو بيرفض يكمل مع رفعت السكري بيقتله في الاخر، علشان لاول مره اشوف الناس كلها بتعيط في السينما في مشهد كنت اول مره اشوفه. وعلى الرغم ان مشاهده كانت قليله جدا، الا انك لما تقول فيلم تيتو لازم تفتكر رفعت السكري. عايز تبقى محترم بجد؟ الفلوس هي اللي هتخليك محترم. ويكمل فترة السقا ويعمل تاني أدوار الشر، دور بكر الرويعي مهرب الآثار اللي بيخطف خطيبة ياسين عشان العقد اللي متهرب بره البلد. وبرغم إن برضه المشاهد بتاعته قليلة جدا لكن عايشة معانا لحد النهاردة. حبيبي يا ياسين، حبيبي يا استاذ بكر. تالت دور شر منتصر الدكروري اللي بيعمل خطة لقتل جوز سحر عبد المجيد مقابل 2 مليون جنيه. خالد كل ما افتكر دي، انت عارفه ان انا كنت المشهد ده مثلا ما كنتش عارفه هعمل ايه. خدت كام يا منتصر؟
ورابع دور هو دور كمال الفولي، الوزير الفاسد اللي بيدير منظومة الانتخابات وهو اللي بيحدد مين اللي بينجح. ده أرنب يا كمال باشا مش كده؟ بس ايه رايك في الرسم؟ ولو تلاحظ ان لحد دلوقتي مشاهده في كل فيلم من دول مش كتير، امال بقى لو اتعمل فيلم ياخد فيه مساحة كبيرة شوية هيعمل ايه؟ فاللي يقرر يعمل معاه كده مين؟ بابا الشغلانة يوسف شاهين. يوسف شاهين محطة مهمة جدا، ومحطة أقف عندها وأتأنى جدا وأركز جدا. ويعمل معاه خامس أدوار الشر، شخصية حاتم أمين الشرطة الفاسد في فيلم هي فوضى، تعذيب، موجود، رشاوي، موجود، ابتزاز، موجود، اتجسس على جارته، موجود، شخصية فيها كل الصفات المؤذية، ومش شر صريح بس، لا ده في جانب تاني، حاتم العاشق بقى اللي مستعد يعمل أي حاجة عشان يوصل للي بيحبها، وفي آخر الفيلم بنكتشف الجانب ده وهو بيموت. سامح طلعت لي دلوقتي، مش انت اللي عملت كده في نفسك؟ بعيط عشان مش هشوفها تاني. ده عاشق في لحظة هو بيروح فيها خلاص، وهي دي اللحظة الحقيقية اللي بتبان فيها حقائق البني آدم، بان العاشق. الفيلم ده كان تقيل قوي ومليان تفاصيل، زي مثلا لما كان بيقول أنا الحكومة، ليه كان بيعمل بصبعه ده مش ده؟ قال لي دي فيها فانتازية وعظمة زائفة أكتر. دي صدقة قوي لما حد يتكلم على نفسه بصدق. اما سادس ادوار الشر بيعمل الفاسد الكبير بقى، الشيطان ذات نفسه، شخصيه الرئيس عمر حرب اللي بيدير الكازينو، عالم الغش والخمره والستات والقمار والربا، السيطره المطلقه على كل اللي حواليه، عالم بيرمز لحكايه الشيطان مع متبعينه. خالد صالح ابدع في الدور ده، ويدخل في مقارنه مع يحيى الفخراني في دور ونوس مثلا، او اي دور لتجسيد الشيطان اتعمل في العالم كله لو عايز كافضل تجسيد لدور الشيطان. كبرت، عايز تلعب العب، بس تحت ايدي هتخرج عن الحدود هسحقك. وحتى لما عمل ادوار كوميدي كانت ادوار شر برضه، عندك تمن دستة اشرار دور بوبو النصاب. انت اسمك ايه يا بوبو. وده من ايه بقى؟ ابويا يا سيدي كان بيحب الاتحاد قوي، سماني بوبو. ابن القنصل كان مزور. يا فرج الله كده يا قنصل، فرحان انك هتسيبنا. عكس، ده انا في قمه الحزن. ميدو مشاكل ارهابي كان عايز يفجر المركز الثقافي الافريقي، مش عارف ليه. عمليه مهمه محدش يقدر يعملها غيرك، توافق؟ يا فندم بس انا مش دكتور. وكده كده الحلقه دي مش عن كل اعمال خالد صالح طبعا، ولا عن كل كلمه يستحقها، لانه الحقيقه يستحق اكتر من كده بكتير، وحقيقي احنا افتقدنا فنان كبير، ولو كان لحق يعمل شغل اكتر من كده اعتقد انه كان هيبقى اسطوره للسينما المصريه، ما يقلش عن محمود المليجي وعادل ادهم ونور الشريف واحمد زكي رحمه الله عليهم جميعا. ومدام العالم صايع ونظامه هو الفردة، افرد نفسك بالشدة واديها شوية مخترعات.